إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع، وصلنا إلى باب صلاة التطوع عند قول المصنف رحمه الله: ثم يلي الوتر في الفضيلة السنن الراتبة. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ثم يلي الوتر في الفضيلة السنن الراتبة التي تفعل مع الفرائض، وهي 10 ركعات: ركعتان قبل الظهر، وركعتان بعدها، وركعتان بعد المغرب، وركعتان بعد العشاء، وركعتان قبل الفجر. لقول ابن عمر رضي الله عنهما: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 ركعات: ركعتين قبل الظهر، وركعتين بعدها، وركعتين بعد المغرب في بيته، وركعتين بعد العشاء في بيته، وركعتين قبل الصبح. كانت ساعة لا يدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها. حدثتني حفصة رضي الله عنها أنه كان إذا أذن المؤذن وطلع الفجر صلى ركعتين. متفق عليه. طيب، ذكر المصنف قال: ثم يلي الوتر في الفضيلة السنن الراتبة. وفي كلام المصنف مسألتان: المسألة الأولى حكم السنن الراتبة، والثاني عددها. أما حكمها فهو سنة مؤكدة يكره تركها في الحضر، وتسقط عدالة من داوم على تركها، كما ذكره البهوتي في شرحه على المنتهى. وأما عدها على المذهب ففي المعتمد أنها 10 ركعات كما عدها المصنف، وفي قول آخر أنها 12 ركعة بزيادة ركعتين قبل الظهر. وقد جاء في حديث أم حبيبة: ما من مسلم يصلي لله في كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة. ولحديث عائشة رضي الله عنها: كان يصلي في بيته قبل الظهر 4 ثم يخرج فيصلي بالناس ثم يدخل فيصلي ركعتين. وقد حاول بعض العلماء أن يجمع بين الحديث الذي ذكره المصنف حديث ابن عمر وبين حديث عائشة وغيرهم، فقالوا إن صلى في بيته صلى 4، وإن صلى في المسجد صلى ركعتين. وبعضهم جمع فقال يصلي هذا أحيانا وهذا أحيانا. وفي المذهب أنه يسن الفصل بين الفرض وسنته بكلام ونحوه، يعني إذا صلى الإنسان الفرض فيسن له أن يفصل بين الفرض وسنته، فلا يصلي السنة مباشرة بعد الفرض حتى يشتبه على الناظر أنها من الفريضة. نعم، فقالوا يفصل بكلام ونحوه كقوله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أو نحوه، بسلام أو كلام أو قيام أو غيره. تفضل. قال رحمه الله: وهما أي ركعتا الفجر آكلها أي أفضل الرواتب، لقول عائشة رضي الله عنها: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعتي الفجر. متفق عليه. فيخير فيما عداهما، وعدا وتر سهرا، ويسن تخفيفهما واضطجاع بعدهما على الأيمن. طيب، ذكر هنا ركعتا الفجر، وذكر أنها آكلت السنن الرواتب، وقال أنها تصليان، يعني ركعتا الفجر تصلى حضرا وسفرا. ثم قال فيخير فيما عداهما، يعني من السنن الرواتب الأخرى، وعد الوتر سفرا. أما الوتر وركعتا الفجر فإنها تصليان في الحضر وفي السفر. قال المصنف: ويسن تخفيفهما. ويستدلون على ذلك بحديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخفف الركعتين اللتين قبل الصبح. قالت رضي الله عنها: حتى إني لأقول هل قرأ بأم الكتاب. وقال العلماء: والمراد التخفيف النسبي بالنسبة إلى غيرهما من الرواتب. قال المصنف: واضطجاع بعدهما على الأيمن. وفي المذهب في هذا الاضطجاع 3 أقوال. القول الأول الذي ذكره المصنف وهو المعتمد أنه سنة، أن الاضطجاع بعد هاتين الركعتين على الجنب الأيمن سنة، لقوله
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى ركعتي الفجر اضطجع، وفي رواية من حديث عائشة فإن كنت مستيقظة حدثني وإلا اضطجع، وهذا متفق عليه. وفي رواية أخرى أنه لا يستحب، يعني لا يسن الاضطجاع، واستدلوا على ذلك بالأثر الوارد عن ابن مسعود أنه أنكره عندما رأى رجلا مضطجعا فقال: ما بال الرجل إذا صلى الركعتين يتمعك كما تتمعك الدابة. وهذا أثر عن ابن مسعود يقابله الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم في ذكر حديث عائشة وصفتها لفعله صلى الله عليه وسلم. والقول الثالث في المذهب أنه يسن لمن يقوم الليل ليتقوى به، وهذا قول ثالث في المذهب واختاره شيخ الإسلام وغيره. تفضل. قال رحمه الله: ويقرأ في الأولى بعد الفاتحة قل يا أيها الكافرون، وفي الثانية قل هو الله أحد. أو يقرأ في الأولى قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا الآية، وفي الثانية قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء الآية. طبعا الدليل على أنه يقرأ بقل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد ما رواه ابن عمر قال: رمقت رسول الله صلى الله عليه وسلم 24 مرة يقرأ في الركعتين قبل الفجر وبعد المغرب قل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. وأما دليل قوله يقرأ في الأولى بقولوا آمنا بالله وفي الثانية قل يا أهل الكتاب فهو من حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في ركعتي الفجر في الأولى منهما قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا الآية التي في البقرة، وفي الآخرة منهما آمنا بالله واشهد بأننا، وفي الآخرة منهما آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون، وهذا أخرجه مسلم. تفضل. قال رحمه الله: ويلي ركعتي الفجر ركعتا المغرب، ويسن أن يقرأ فيهما بالكافرين والإخلاص. وأما دليل قراءته في المغرب بالكافرين والإخلاص هو الحديث الذي ذكرته قبل قليل، حديث ابن عمر قال: رمقت رسول الله صلى الله عليه وسلم 24 مرة يقرأ في الركعتين قبل الفجر وبعد المغرب قل يا أيها الكافرون قل هو الله أحد. تفضل. قال رحمه الله: ومن فاته شيء منها إن الرواتب سن له قضاءه كالوتر، لأنه صلى الله عليه وسلم قضى ركعتين الفجر مع الفجر حين نام عنهما، وقضى الركعتين اللتين قبل الظهر بعد العصر، وقيس الباقي. وقال: من نام عن الوتر ونسيه فليصلي إذا أصبح وذكره، رواه الترمذي. لكن ما فات مع فرضه وكثر فالأولى تركه إلا سنة فجر. قال المصنف: ومن فاته شيء من الرواتب سن له قضاؤه كالوتر، فهو هنا قاس قضاء السنن الرواتب على قضاء ماذا؟ على قضاء الوتر، واستدل على القضاء بجملة من الأحاديث، منها أنه صلى الله عليه وسلم قضى ركعتي الفجر مع الفجر حين نام عنهما، ومنها أنه صلى الله عليه وسلم قضى الركعتين اللتين قبل الظهر بعد العصر، وفي الصحيح أنه قضاها بعد الظهر وليس بعد العصر، ولذلك ذكره كذلك في التخريج، ذكره الذين حققوا الكتاب. ومنها حديث من نام عن الوتر أو نسي فليصليه إذا أصبح أو ذكر، ومنها عموم حديث من نام عن صلاة أو نسيها فليصليها إذا ذكرها. وقال المصنف: وقيس الباقي. ما مقصوده هنا؟ أحسن، يعني تقاس بقية الرواتب على راتبتي الفجر والظهر، لأنه الحديث هنا ذكر أنه قضى ركعتي الفجر وقضى ركعتي الظهر، فالباقي يقاس عليه. قال المصنف: كالوتر، يعني يسن قضاء الوتر، ولكن هنا مسألة: كيف يقضى الوتر؟ هل يقضى على هيئته وترا في النهار ولا يقضى شفعا؟ ظاهر كلام المصنف أنه يقضى إيش؟ وترا. نعم، ظاهر كلام المصنف أنه يقضى على صفته وترا، وفي المذهب قول آخر أنه يقضى شفعا. والترجيح بين الإقناع والمنتهى في هذا خلاف بينهما، فمنهم من يؤيد أنه يقضى وترا كما هو هنا، ومنهم من يؤيد أنه يقضى شفعا كما هو معتمد المنتهى، والمنتهى لعله أوجه. قال المصنف: لكن ما فات مع فرضه وكثر فالأولى تركه. مثل من؟
يقول ما فات إذا فات الراتبة أو إذا فاتت الراتبة مع الفريضة وكثرت يترك قضاؤها. لا، مثال أيوة مثل المغمى عليه لأنه على معتمد المذهب المغمى عليه وش الحكم فيه؟ يوجبون عليه القضاء. هذا معتمد المذهب، يوجبون عليه القضاء سواء طال إغماؤه أو قصر. هذا هو معتمد المذهب. قال إلا سنة فجر فتقضى وإن كثرت. هذا استثناء في سنة الفجر، فقالوا أنها تقضى وإن كثرت. تفضل. قال رحمه الله: ووقت كل سنة قبل الصلاة من دخول وقتها إلى فعلها، وكل سنة بعد الصلاة من فعلها إلى خروج وقتها، فسنة فجر وظهر الأولة بعدهما قضاء. يقول المصنف: ووقت كل سنة قبل الصلاة من دخول وقتها إلى فعلها، مثل الفجر. سنة الفجر متى تبدأ؟ من حين دخول الوقت، من حين الأذان إلى فعلها، إلى أن تفعل صلاة الفجر. فإن أديت بعد صلاة الفجر فهي قضاء. وكل سنة بعد الصلاة من فعلها إلى خروج وقتها، مثل سنة الظهر، فهذه تؤدى بعد صلاة الظهر إلى أن يدخل وقت العصر، فإذا دخل وقت العصر صارت بعده قضاء. قال المصنف: فسنة فجر وظهر الأولة بعدهما قضاء. يقول سنة الفجر والظهر الأولة إذا أديت بعدها فتكون قضاء. طيب، هل يبدأ بهما ولا يبدأ بالسنة البعدية؟ لماذا؟ أحسنت، هذا معتمد المذهب. لو فاتته السنة القبلية قبل الظهر وأراد أن يقضيها فعلى معتمد المذهب يقضيها ثم يؤدي السنة البعدية. لماذا؟ لأنهم يوجبون الترتيب في الفرائض، في قضاء الفرائض، يقولون والرواتب مقاس عليه. نعم. قال رحمه الله: والسنن غير الرواتب 20، 4 قبل الظهر و4 بعدها، و4 قبل العصر، و4 بعد المغرب، و4 بعد العشاء، غير السنن. قال جمع يحافظ عليها. بعد أن تكلم عن السنن الرواتب تكلم هنا على السنن غير الرواتب، عددها كم؟ 20. قال 4 قبل الظهر، ويستدلون على ذلك 4 قبل الظهر و4 بعدها بحديث أم حبيبة رضي الله عنها: من حافظ على 4 ركعات قبل الظهر و4 بعدها حرمه الله على النار. وهذا أخرجه أبو داود والترمذي وصححه الحاكم. وأما 4 التي قبل العصر فيستدلون عليها بحديث: رحم الله امرأ صلى قبل العصر 4. وهذا مختلف في إسناده، وقد حسنه الإمام الترمذي وحسنه الشيخ الألباني رحمه الله. وال4 التي بعد المغرب غير الراتبة يستدلون عليها بحديث: من صلى بعد المغرب كم؟ 6 ركعات لم يتكلم بينهن بسوء عدلن له بعبادة 12 سنة، أخرجه الترمذي وفي سنده مقال. وال4 التي بعد العشاء يستدلون عليها بحديث: ما صلى النبي صلى الله عليه وسلم العشاء قط إلا صلى 4 ركعات أو 6 ركعات، أخرجه أبو داود وفيه ضعف أيضا. قال المصنف: غير السنن. ما مقصوده هنا غير السنن؟ الرواتب، يعني هذه غير الرواتب هي خلاف السنن الراتبة. ولذلك بعد المغرب كم يصلي؟ 6، 2 راتبة و4 غير راتبة، وهكذا. قال جمع يحافظ عليها. هنا يحافظ عليها استحبابا ولا يداوم. قال شيخ الإسلام رحمه الله ابن تيمية: ما ليس من السنن الرواتب لا يداوم عليه حتى لا يلحق بالراتبة. ثم قال المصنف: وتباح 2 ركعتان بعد أذان المغرب. تباح يعني إيش؟ لا تسنان ولا تكرهان. وتباح 2 ركعتان بعد أذان المغرب. العلماء هنا قالوا هذه العبارة فيها احتمالان. الاحتمال الأول أنه أتى بهذا اللفظ ليكون في مقابلة من قال بالمنع. وما وجه المنع؟ أيوة، الاشتباه في دخوله في وقت النهي. نعم، قالوا أن هذا في مقابلة من قال بالمنع، لأن بعض الفقهاء يرون أن وقت النهي بعد العصر ممتد إلى صلاة المغرب وليس
إلى دخول الوقت، يعني كانوا يرون أن وقت النهي ممتد إلى أن تصلي المغرب. والأمر الثاني أن الأصحاب يريدون أن ينبهوا إلى أن هذه الركعتين ليس لها أجر زائد مختص بها، فلذلك قالوا تباح. في رواية عن الإمام أحمد أنها تسن، واستدل على ذلك بما رواه البخاري عن عبد الله المزني عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: صلوا قبل المغرب ركعتين، ثم قال في الثالثة إيش؟ لمن شاء. وهذا معتمد المذهب أنه قال لمن شاء، قالوا فهي على الإباحة. والقول الثاني اللي هو رواية عن الإمام أحمد، القول بالسنية، قال أن قوله لمن شاء حتى لا يتخذها الناس عادة، إنما قالها النبي صلى الله عليه وسلم في الثالثة لئلا تتخذ عادة، وإلا فهي مسنونة. إذن فالركعتان اللتان بعد أذان المغرب معتمد المذهب أنها مباحة، ليست مستحبة ولا مكروهة. يستدلون عليها بالحديث الذي ذكرته أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمن شاء، ويقولون خروجا من خلاف من قال أن وقت النهي ممتد إلى خروج انتهاء من الصلاة وليس إلى غروب الشمس، واحترازا ممن يرى أنها مختصة بأجر زائد، وإنما هي مشمولة بالأجر في يعني الصلاة التي تكون بين الأذان والإقامة. تفضل. قال رحمه الله: وصلاة الليل أفضل من صلاة النهار، لقوله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصلاة بعد المكتوبة صلاة الليل، رواه مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه. فالتطوع المطلق أفضله صلاة الليل، لأنها أبلغ في الإسرار وأقرب إلى الإخلاص. قال المصنف: وصلاة الليل أفضل من صلاة النهار، واستدل على ذلك بالحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم عند مسلم: أفضل الصلاة بعد المكتوبة صلاة الليل. لما انتهى المصنف رحمه الله من الكلام على التطوع المقيد، بدأ يتكلم على التطوع المطلق، وذكر في التطوع المقيد ماذا؟ الوتر والتراويح والسنن الرواتب، وذكر الكسوف والاستسقاء، لكن لأنهما ينفردان بباب في الأخير فلم يفصل فيها هنا. وأما التطوع المطلق فهو كبير. يقول الإمام أحمد رحمه الله: ليس بعد المكتوبة عندي أفضل من قيام الليل، والنبي صلى الله عليه وسلم قد أمر بذلك، قال الله: ومن الليل فتهجد به نافلة لك. ثم قال المصنف: فالتطوع المطلق أفضله صلاة الليل، وقرأنا لكم نص الإمام أحمد في هذا، قال: لأنها أبلغ في الإسرار وأقرب إلى الإخلاص. هنا ضابط مهم، أن الإسرار أفضل في العبادات التي ليس من شأنها الإعلان. الإسرار أفضل في العبادات التي ليس من شأنها الإعلان. فمثلا صدقة التطوع الأفضل فيها الإسرار أو الإعلان، وصلاة الجماعة الإعلان. وهذا ضابط مهم، أن الإسرار أفضل في العبادات التي ليس من شأنها الإسرار، ليس من شأنها الإعلان. تفضل. قال رحمه الله: وأفضل هذه الصلاة ثلث الليل بعد نصفه مطلقا، لما في الصحيح مرفوعا: أفضل الصلاة صلاة داود، كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه، ويسن قيام الليل وافتتاحه بركعتين خفيفتين. قال المصنف: وأفضلها أي الصلاة في الليل، صلاة الليل ما أفضلها؟ قال: ثلث الليل بعد نصفه مطلقا. طيب، يعني الليل كم يكون سدس؟ 6 أسداس. ينام كم؟ 3 الأولى، ثم يقوم السدس الرابع والخامس، ثم ينام السدس السادس. نعم، هذا معنى أفضل الصلاة صلاة داود، كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه. فتقسم الليل إلى 6 أسداس، تنام 3 الأولى منها اللي هي نصف الليل، ثم تقوم السدس الرابع والخامس، ثم تنام السدس السادس. طيب، من قسم الليل إلى نصفين فأيهما يكون أفضل في حقه؟ النصف الأخير. ومن قسمه إلى 3 أثلاث؟ لا، الثاني، الثلث الثاني. نعم. أي نعم. قال المصنف: ثلث الليل بعد نصفه مطلقا. لماذا أتى بعبارة مطلقا؟ قالوا أتى بها هنا سواء ضم السدس الأخير إلى القيام أو نامه،
واضح؟ وسواء نام من الليل أو لم ينم، فيكون في حقه أفضل مطلقا. واضح؟ فدائما مقصود الفقهاء لهم مقصود بألفاظهم، لم يأتي بلفظ مطلقا هنا عبثا، إنما قصد به معنى. ما هو المعنى الذي قصده؟ سواء نام النصف الأول اللي هو 3 أسداس أو قام أو لم ينم يعني، وسواء ايش قلنا؟ أيوة، سواء ضم السدس الأخير إليه أو لم يضمه إليه. نعم. قال المصنف رحمه الله: ويسن قيام الليل وافتتاحه بركعتين خفيفتين. هذا بيان لحكم قيام الليل، ثم افتتاحه بركعتين خفيفتين. طبعا قيام الليل والنصوص الواردة فيه كثيرة ومعروفة. ما هو دليل افتتاحه بركعتين خفيفتين؟ حديث النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قام أحدكم من الليل فليفتتح صلاته بركعتين خفيفتين. وهذا من قوله صلى الله عليه وسلم. وأما من فعله فقد جاء في حديث زيد بن خالد أن النبي صلى الله عليه وسلم في تهجده افتتح صلاته بركعتين. قالوا: ولأن ذلك يفك عقد الشيطان، كما في الحديث: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام 3 عقد، يضرب كل عقدة عليك ليل طويل فارقد، فإن استيقظ فذكر الله انحلت عقده، فإن توضأ انحلت عقده، فإن صلى انحلت عقده. فهذه أدلة افتتاح قيام الليل بالركعتين الخفيفتين. تفضل. قال رحمه الله تعالى: ووقته من الغروب إلى طلوع الفجر، ولا يقومه كله إلا ليلة عيد، ويتوجه وليلة النصف من شعبان. يقول المصنف المسألة اللي ذكرها الشيخ: ووقته من الغروب إلى طلوع الفجر. وقت ماذا؟ قيام الليل، يعني يدخل مع قيام الليل من الغروب، فتكون صلاة المغرب وصلاة العشاء ونحوها مشمولة بالأجر إن شاء الله. قال: ولا يقومه كله. هل يفهم من هذه العبارة أنه حتى في العشر الأواخر من رمضان؟ نعم، على معتمد المذهب أنه لا يقام الليل كله حتى في العشر الأواخر من رمضان. يستدلون على ذلك بحديث عائشة: ما علمت أن النبي صلى الله عليه وسلم قام ليلة حتى أصبح. وفي قول آخر في المذهب أن العشر الأواخر من رمضان مستثنى، لما أنه ورد فيها حديث بخصوصها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل العشر أحيا ليلة. قالوا: ومعنى أحيا ليلة قامه كله. نعم. قال المصنف: إلا ليلة عيد. لاحظ الآن أن ما استثنى العشر، لأن المعتمد ماذا؟ أنها داخلة في عدم إحياء الليل كله، إنما استثنى ليلتان على معتمد المذهب: ليلة العيد وليلة النصف من شعبان. أما ليلة العيد فيستدلون عليها بحديث: من أحيا ليلة العيد أحيا الله قلبه يوم تموت القلوب. هذا دليل، وهذا الحديث ضعيف. الشيخ الألباني حكم بأنه موضوع، ولكن لا يظهر أنه موضوع، إنما فيه ضعف شديد. يقول المصنف: ويتوجه وليلة النصف من شعبان. يتوجه، طبعا الاتجاه ليس من البهوتي رحمه الله، إنما هو مسبوق إليه، والذي ذكر التوجه هذا من هو؟ ابن رجب رحمه الله. وليلة النصف من شعبان يستدلون عليها بحديث: إذا كان ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها. وهذا الحديث أيضا فيه ضعف. طيب، لماذا ذكره هنا؟ مذهب الحنابلة أن ليلة النصف من شعبان جاءت فيها أحاديث ترقى للاحتجاج عندهم، ويقولون يشرع الاجتهاد فيها. طيب، ما هو البدعة؟ ما هي البدعة في ليلة النصف من شعبان؟ قالوا الاجتماع، أن يجتمع الناس لإحيائها. أما قيامها فرادى فلا إشكال. ويستدلون لجواز إحيائها فرادى بأن العمل إذا كان أصله مشروعا فلا يثرب على من يعمله. يقولون هنا العمل أصله مشروع، اللي هو إيش؟ قيام الليل، فلا يثرب على من يعمله. يقول شيخ الإسلام:
وأما ليلة النصف من شعبان ففيها فضل، وكان في السلف من يصليها، لكن الاجتماع فيها لإحيائها بدعة. واضح؟ ذكرت هذا الكلام حتى نتوسط في القول في هذه المسألة، فلا يسارع الإنسان إلى تبديع من يقومها، ولا يتعجل بقيامها حتى ينظر في المسألة وفي نصوصها وما صح فيها. تفضل. قال رحمه الله تعالى: وصلاة ليل ونهار مثنى مثنى، لقوله صلى الله عليه وسلم: صلاة الليل والنهار مثنى مثنى، رواه الخمسة وصححه البخاري. طبعا هو عند البخاري بدون لفظة والنهار، صلاة الليل مثنى مثنى، هذا في الصحيح. زيادة والنهار هذه عند غير البخاري. تفضل. ومثنى معدول عن اثنين اثنين، ومعناه معنى المكرر، وتكريره لتوكيد اللفظ لا للمعنى. ماذا يقصد بهذه العبارة؟ ومثنى معدول عن اثنين اثنين، ومعناه معنى المكرر، وتكريره لتوكيد اللفظ لا للمعنى. يعني ما تكون أربعة. أيوة، قالوا ليس المقصود أن تؤدى ركعتين ثم يقف الإنسان، ليس هذا المقصود. هذا تفسير عبارة المصنف، لأنه يقول معدول عن اثنين اثنين، ومعناه معنى المكرر، وتكريره لتوكيد اللفظ لا للمعنى. يعني ليس المعنى صلاة الليل مثنى مثنى فتصلي ركعتين ثم تصلي ركعتين ثم ينتهي القيام، ليس هذا المعنى المقصود. والمعنى المقصود ظاهر أنه يصلي ركعتين وهكذا. تفضل. قال رحمه الله: وكثرة ركوع وسجود أفضل من طول قيام فيما لم يرد تطويله. وهذه المسألة معتمد المذهب أن كثرة الركوع والسجود أفضل من طول القيام فيما لم يرد تطويله، مثل الكسوف. قالوا لحديث: إنك لا تسجد سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط بها عنك خطيئة. وفي المذهب روايتان، يعني ثانية وثالثة. أما الرواية الثانية فأن طول القيام أفضل، ويستدلون على ذلك بحديث: أفضل الصلاة طول القنوت. والرواية الثالثة أنهما سواء، يعني يكون طول القيام مثل الركوع والسجود. يستدلون على ذلك بحديث البراء بن عازب رضي الله عنه قال: رمقت الصلاة مع محمد صلى الله عليه وسلم فوجدت قيامه فركعته فاعتداله بعد ركوعه فسجدته فجلسته بين السجدتين فسجدته فجلسته ما بين التسليم والانصراف قريبا من السواء. إذن هذه المسألة أيهما أفضل، طول القيام أم كثرة الركوع والسجود، فيها 3 روايات. المعتمد أن كثرة الركوع والسجود أفضل من طول القيام، والرواية الثانية أن طول القيام أفضل، والرواية الثالثة أنهما يكونان سواء، يعني يكون مقدار الركوع والسجود كمقدار القيام. وهذا اختار شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. تفضل. السلام عليكم. قال رحمه الله: وإن تطوع في النهار ب4 بتشهدين كالظهر فلا بأس، لما روى أبو داود وابن ماجه عن أبي أيوب رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم كان يصلي قبل الظهر 4 لا يفصل بينهن بتسليم، وإن لم يجلس إلا في آخرهن فقد ترك الأولى، ويقرأ في كل ركعة مع الفاتحة سورة. طيب، يقول الآن: إذا تطوع الإنسان في النهار ب4 فله 3 صور. الصورة الأولى أن يصلي كل ركعتين مستقلة بسلام، يعني يصلي ركعتين ثم يصلي ركعتين، يسلم من الركعتين الأوليين ثم يسلم من الركعتين الأخرين، وهذا الأفضل. الصورة الثانية أن يصليها كالظهر، يصلي ركعتين ثم يجلس التشهد ثم يقوم فيصلي الركعتين الأخرين. وقال: ما حكم هذا على المذهب؟ مباح، فلا بأس، يعني مباح. الصورة الثالثة أن يصلي 4 ركعات بتشهد واحد، يصلي 4 ركعات بتشهد واحد. ما حكمها هذه على المذهب؟ خلاف الأولى. وذكرت لكم سابقا أن خلاف الأولى عندهم مرتبة بين المكروه والمباح، فلا تصل إلى درجة الإباحة ولا تصل إلى درجة الكراهة. نعم. لا مطلقا في النهار، الرواتب لا ما يقصدها مطلقا، لأن الآن يتكلم عن قيام
عن التطوع المطلق، يتكلم عن قيام الليل ثم يتكلم عن التطوع في النهار. تفضل. يقول صلاة الليل مثلا ما نيته في صلاة الليل؟ تكون شفع الوتر أو مطلق؟ ذكرنا في الدرس الماضي مسألة الوتر، وقلنا على المذهب الوتر له 3 قيود تذكرونها: أن ينوي الوتر، وأن لا يزيد على 11 ركعة، وأن تكون بعد العشاء. واضح؟ فعندهم لو أن إنسانا، وعندهم أنه يجوز الوتر بواحدة إلى 11 ركعة. فلو أنك شيخ الشيخ أمجد، فلو أن الشيخ أمجد الليلة أراد أن يقوم فصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم نوى الوتر، فله أن ينوي الوتر 11 ركعة. واضح؟ فتكون 11 ركعة كلها وتر، وله في الوتر 3 كيفيات: أن يسردها كلها بسلام واحد، وأن يسلم من كل 2، وأن يصلي كم 10 ثم يتشهد ثم يقوم فيأتي بال11. هذه كيفيات كلها على المذهب جائزة. واضح شيء؟ أجبت على السؤال ولا لا؟ أيوة أيوة هذه المسألة اللي ذكرناها، وذكرنا فيها 3 أقوال. معتمد المذهب أن كثرة الركوع والسجود أفضل، ورواية ثانية عن الإمام أحمد أن طول القيام أفضل، ورواية ثالثة أن يساوي بينها، يساوي بين الركوع والسجود مع القيام، فتكون هذه مثل هذه. بالنسبة للتفضيل فهو مبني على الترجيح ودراسة المسألة كاملة بأقوالها، لكن هذه كلها من باب نستطيع أن نسميه من باب اختلاف التنوع وليس من باب اختلاف التضاد. يعني لو أن الإنسان فعل هذا أو فعل هذا فلا بأس. أي العيدين، نعم، العيد يقصد بآلية العيدين. أحسنت. قال: ويقرأ في كل ركعة مع الفاتحة سورة. لماذا أتى بهذه الجملة؟ هذه ترجع على ماذا؟ المسألة هذه الجملة هذه ترجع على ماذا؟ سورة التطوع. أيوة، سورة التطوع لو أداها مثل الظهر والعصر. واضح؟ فيقول في الركعتين الأخريين منهما يقرأ سورة ليست كالظهر والعصر. معروف أن صلاة الظهر والعصر والعشاء لا يقرأ في الأخريين، إنما يكتفي بقراءة الفاتحة. يقول: أما هذا التطوع لو أداه على كيفية صلاة الظهر أو العصر أو العشاء فإنه إيش؟ يقرأ في الأخريين. ظاهر؟ تفضل. قال رحمه الله: وإن زاد على 2 ليلا أو 4 نهارا ولو جاوز 8 بسلام واحد صح، وكره بغير الوتر، ويصح التطوع بركعة ونحوها. يقول المصنف: وإن زاد على 2 ليلا بأن صلى شفعا 4 أو 6 أو 8 بسلام واحد، أو 4 نهارا بأن صلى 6 أو 8 أو 10 بسلام واحد، ولذلك قال: ولو جاوز 8 بسلام واحد. ولو هنا إشارة للخلاف. صح مطلقا ولا صح مع الكراهة؟ إلا في الوتر. أنت تقرأ الجملة كلها تفهم أنه قصد الكراهة تعود إلى غير الوتر. وإن زاد على 2 ليلا أو 4 نهارا ولو جاوز 8 بسلام واحد صح، وكره في غير الوتر. يعني هذا الفعل منه مكروه في غير الوتر، وأما في الوتر فإنه ليس بمكروه. أحسنت. ولذلك أنا بقرأ عليه البهوتي في شرحه على المنتهى قال: وفي غير الضحى لأنه جاء في حديث أم هاني أنها رأت النبي صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة يصلي 8 ركعات لم يفصل بينهن بسلام. هذا في حديث أم هاني. وتعرفون أن حديث أم هاني رضي الله عنها اختلفوا هل هي الضحى ولا هي الفتح، يعني صلاة الشكر على فتح مكة، وفيها خلاف. وأظن ابن القيم في الزاد ناقش المسألة هذه، يمكن تراجعونها فيه. قال المصنف: ويصح تطوع بركعة ونحوها. في النهار ولا في الليل العبارة دي؟ في النهار. ويصح
تطوع بركعة ونحوها في النهار. وبعضهم حملها مطلقا في الليل أو في النهار، لكن الأوجه أنها في النهار. وهذه المسألة في المذهب فيها 3 روايات. معتمد المذهب أنه يصح التطوع بركعة، واختاره من فقهاء المذهب ابن المنجى وابن مفلح والمرداوي والفتوحي والبهوتي والخلوتي، واستدلوا على ذلك بأدلة، منها حديث أبي ذر أنه قال: دخلت المسجد فقلت: يا رسول الله إنك أمرتني بالصلاة فما الصلاة؟ قال: خير موضوع، استكثر أو استقل. وهذا رواه ابن حبان. وما وجه الدلالة؟ أو استقل، وأقله كم؟ ركعة. قالوا: وحديث قابوس عن أبي ظبيان قال: دخل عمر بن الخطاب المسجد فركع ركعة فقيل له فقال: إنما هو تطوع، فمن شاء زاد ومن شاء نقص. قالوا: ولأن التنفل بركعة له نظير في الشرع وهو الوتر. القول الثاني أو الرواية الثانية في المذهب أن التنفل بركعة لا يصح، اختاره من فقهاء المذهب الخرقي وابن قدامة والدجيلي، واستدلوا بحديث صلاة الليل مثنى مثنى. قالوا: وهذا يدل على أن صلاة الليل اللي ذكرناها صلاة الليل والنهار مثنى مثنى، فلا يكون فيها بواحد. وحديث سليك الغطفاني وفيه: يا سليك قم فاركع ركعتين. وما وجه الدلالة منه؟ تعرفون حديث سليك الغطفاني لما دخل المسجد والنبي يخطب فجلس فقال النبي: قم فاركع ركعتين. وجه الدلالة؟ نعم، أحسنت. لو كانت التطوع بركعة واحدة جائز لأمره النبي صلى الله عليه وسلم بها حتى لا ينشغل ولا يتشاغل عما هو واجب وهو خطبة الجمعة. قالوا: والتنفل بركعة لا يجزئ في الفرض ولا في النفل، فلا يجزئ في التطوع. يقولون: ما عندنا فريضة ركعة، والإنسان لو نذر أن يصلي ركعة فيصلي ركعتين، وهذا يذكرون في باب النذر وسيأتي. قالوا: فالتطوع مثله. ثالثا، القول الثالث أن التنفل بركعة يصح مع الكراهة، وهذا اختاره الحجاوي في الإقناع ومرعي الكرمي والرحيماني. وهذه المسألة عرضت فيها الروايات بأدلتها لأنها مسألة مشهورة وفيها خلاف بين الفقهاء. أما معتمد المذهب فهم يصححون. نعم، أنها لا تصح. الثانية أنها تصح مع الكراهة، والثالثة أنها لا تصح. نعم، لا تصح اللي ذكرنا لها حديث سليك الغطفاني وحديث صلاة الليل والنهار مثنى مثنى، وقياسا على الفرض والنذر. هذه أدلة عدم التصحيح. يشمل كلام المصنف أنه يصح مع الكراهة. نعم، يشمله. تفضل. صلى الله عليه. قال رحمه الله: وأجر صلاة قاعد بلا عذر على نصف أجر صلاة قائم، لقوله صلى الله عليه وسلم: من صلى قائما فهو أفضل، ومن صلى قاعدا فله أجر نصف القائم، متفق عليه. ويسن تربعه بمحل قيام وثني رجليه بركوع وسجود. يقول المصنف: وأجر صلاة قاعد بلا عذر على نصف أجر صلاة قائم. بلا عذر دل على أنه لو كان معذور فأجره كامل. نعم، لقوله صلى الله عليه وسلم: من صلى قائما فهو أفضل، ومن صلى قاعدا فله أجر نصف القائم. كنا معكوسة ذي، ها؟ إيش قال؟ نصف أجر. نعم. طيب، بالنسبة للمضطجع، تنفل للمضطجع، ظاهر المذهب لا يصححون له التنفل، وهو قول أكثر أهل العلم. يعني المضطجع يقولون لا يتنفل. وفي قول آخر قالوا يجوز له التنفل. يقول ابن تيمية: إن كان لعذر صح، وإن لم يكن لعذر لم يصح. طبعا الكلام بغير العذر. قال: يسن إذا صلى قاعدا. طبعا هذا الكلام في صفة صلاة القاعد. يسن إذا صلى قاعدا تربعه بمحل قيام، يعني إذا كان في موضع القيام يتربع، وإذا كان في موضع الركوع والسجود
يثني رجليه ويجلس مفترشا. واضح؟ إذا كان في محل القيام يتربع، وإذا وصل إلى محل الركوع والسجود يثني رجليه ويجلس مفترشا. وذهب بعض الأصحاب إلى أن ثني الرجلين خاص بماذا؟ بالسجود، والتربع يكون في القيام وفي الركوع. يقول الموفق بن قدامة وهو أقيس وأصح في النظر. هذه كيفية صلاة القاعد. كيفية صلاة القاعد على المذهب: إذا كان في محل قيام فيتربع، وفي محل ركوع وسجود يثني رجليه ويجلس مفترشا. وقلنا القول الآخر قالوا لا، إذا كان في محل قيام يتربع، وإذا كان في محل ركوع وسجود يثني رجليه ويجلس مفترشا. قال الموفق وهو أقيس وأصح في النظر. نعم. تفضل. قال رحمه الله تعالى: وتسن صلاة الضحى لقول أبي هريرة رضي الله عنه: أوصاني خليلي رسول الله صلى الله عليه وسلم بثلاث: صيام 3 أيام من كل شهر، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أنام. رواه أحمد ومسلم. وتصلى في بعض الأيام دون بعض، لأنه صلى الله عليه وسلم لم يكن يلازم عليها، وأقلها 2 لحديث أبي هريرة رضي الله عنه، وأكثرها 8 لما روته ابن هاني رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم على الفتح صلى 8 ركعات سبحة الضحى. رواه الجماعة. قال المصنف: وتصلى في بعض. طبعا الكلام على حكم صلاة الضحى مسنون، وذكر الدليل. قال: وتصلى في بعض الأيام دون بعض. يستدلون على ذلك بحديث أبي سعيد الخدري: كان نبي الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى حتى نقول لا يدع، ويدعها حتى نقول لا يصلي. وهذا أخرجه أحمد الترمذي وقال عنه صحيح غريب. قالوا: ولأن حديث عائشة الآخر جاء بلفظ: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي سبحة الضحى وإني لأسبحها، يعني يصليها. يقولون عندنا النصوص تعارضت، فلما تعارضت النصوص المثبتة والنافية قلنا يصلي ويدع، ولذلك قالوا تصلى في بعض الأيام دون بعض. في قول في المذهب اختاره الآجري وابن عقيل وأبو الخطاب وابن الجوزي والمجد وصححه في الإقناع أن المداومة عليها مستحبة. قالوا لحديث: يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة إلى آخره، ثم قال: ويجزي عن ذلك 2 يركعهما من الضحى. نعم. كم أقل صلاة الضحى؟ قال: أقلها 2 لحديث أبي هريرة: أوصاني خليل ب3 ومنها 2 الضحى. وأكثرها 8 للحديث الذي ذكرنا، حديث هانئ أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى عام الفتح 8 ركعات سبحة الضحى. تفضل. قال رحمه الله: ووقتها من خروج وقت النهي، أي من ارتفاع الشمس قدر رمح إلى قبيل الزوال، إلى دخول وقت النهي من قيام الشمس. وأفضله إذا اشتد الحر. أفضله إذا اشتد الحر لحديث زيد بن أرقم رضي الله عنه: صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. رواه مسلم. تفضل. قال: وسجود التلاوة والشكر صلاة، لأنه سجود يقصد به التقرب إلى الله، له تحريم وتحليل، فكان صلاة كسجود الصلاة، فيشترط له ما يشترط لصلاة النافلة من ستر العورة واستقبال القبلة والنية وغير ذلك. ذكر المصنف هنا سيتكلم عن أحكام سجود التلاوة والشكر، سنأخذ منها جزءا منها وندع الباقي إلى المحاضرة القادمة إن شاء الله. يقول المصنف: وسجود التلاوة والشكر صلاة. طبعا على معتمد المذهب أن سجود التلاوة والشكر مثل الصلاة، يعني هو صلاة، فما يشترط في الصلاة يشترط فيهما. الموفق بن قدامة قال: لا نعلم فيها خلافا، يعني أن سجود التلاوة يأخذ حكم الصلاة، واستدلوا على ذلك بحديث: لا يقبل الله صلاة بغير طهور. قالوا: وهذه تسمى صلاة، السجود يطلق عليه أنه مشمول بالصلاة. وقالوا ابن عمر رضي الله عنه يقول: لا يسجد الرجل إلا وهو طاهر. هذا الدليل الثاني. والدليل الثالث قالوا أنه سجود يقصد به التقرب إلى الله. والدليل الرابع أن له تحريم وتحليل، فهو كالصلاة. هذه أدلتهم على أن سجود التلاوة صلاة.
وبعضهم يستنكر هذا ويقول القول الآخر في المذهب هو الأرجح، وأن سجود التلاوة والشكر ليس صلاة. نعم، قول قال به جمع من العلماء والفقهاء واستدلوا له بأدلة، لكن هذا القول الأول هو قول من؟ الجمهور، حكاه ابن قدامة إجماعا كذلك. يقول المصنف: يشترط له ما يشترط لصلاة النافلة. يشترط له يعني سجود التلاوة والشكر ما يشترط لصلاة النافلة من ستر العورة واستقبال القبلة والنية وغير ذلك. لماذا قال يشترط له ما يشترط لصلاة النافلة؟ ليش قال النافلة؟ أيوة، هو لم يقل يشترط له ما يشترط لصلاة الفريضة، بل قال ما يشترط لصلاة النافلة. لماذا؟ لأن النافلة تختص بأحكام لا تختص بها الفريضة. منها مثلا إيش؟ أيوة، القيام يجوز أن يصلي النافلة قاعدا، الفرض لا يشترط، والفرض يشترط فيه أن يكون قائما. ومنها جواز إمامة الصبي في النفل ولا يجوزونه في الفرض، يقولون: فلو أنه استمع لتلاوة صبي سجد. واضح؟ ومنها أن النفل يجوز أداؤه جالسا فيسجد التلاوة وهو جالس. ومنها أنه يجب في الفرض ستر أحد العاتقين على المذهب، وفي النفل ليس ذلك بواجب، فلو أن إنسانا سجد للتلاوة مكشوف العاتقين فسجوده صحيح. ومنها أن النافلة تصلى على الراحلة في السفر، فلو أنه وهو في السفر قرأ سورة فيها سجدة وسجد على الراحلة جاز. واضح؟ فهذه 4 أحكام تخالف النافلة فيها الفريضة، وهذا من دقة الفقهاء رحمهم الله. تجد أنه قال يشترط له ما يشترط لصلاة النافلة ولم يقل الفريضة، ليبين أنه يجوز أداؤها جالسا وتؤدى على الراحلة ولا يشترط فيها ستر العاتقين. والحكم الرابع متابعة الصبي. نعم، أحسنت. نعم، أيوة، على الدابة يجوز. هذا ذكرها الشيخ أنه يجوز أن تصلى النافلة على الدابة لغير القبلة. سيأتينا كيفية أنه يكبر. نعم. قال: ويسن سجود التلاوة، يعني يريد أن يبين حكمه وأنه مسنون، وهو مسنون لطائفتين: طائفة القراء وطائفة المستمعين، يعني للقارئ والمستمع دون السامع. القارئ الذي يقرأ القرآن ويقرأ سجدة سواء في الصلاة أو خارجها فيسجد، والأمر الثاني المستمع الذي قصد الاستماع دون السامع كما سيذكر. طيب، إذا معتمد المذهب أنها مسنونة، في رواية أخرى أنها واجب. في رواية في المذهب أنهم قالوا سجود التلاوة واجب مطلقا، يعني في الصلاة أو خارجها. لماذا؟ قالوا: لأنه قد جاء الأمر به في قول الله جل وعلا: فاسجدوا لله واعبدوا. وجاء ذم الذين لا يسجدون في قوله: وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. أما معتمد المذهب فهم قالوا بالوجوب. معتمد المذهب قالوا بأنه سنة. طيب، كيف أجابوا عن أدلة الوجوب؟ أيوة، قالوا عندنا أدلة تدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يسجد. حديث زيد بن ثابت قال: قرأت على النبي صلى الله عليه وسلم والنجم فلم يسجد فيها. قالوا: وعمر رضي الله عنه قرأ ويخطب آية النحل ثم سجد، ثم في الجمعة الثانية قرأها وتهيأ الناس للسجود فلم يسجد، وقال: إن الله لم يفرض علينا السجود إلا أن نشاء. قالوا: وهذا كان بمحضر من الصحابة فكان إجماعا. ابن قدامة الموفق رحمه الله حكى في المغني الإجماع على أن سجود التلاوة سنة وليس بواجب. قال المصنف: قرأت عليه شيخ باقي؟ تفضل. قال رحمه الله: ويسن سجود التلاوة للقارئ والمستمع لقول ابن عمر رضي الله عنهما: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ علينا السورة فيها السجدة فيسجد ونسجد معه حتى ما يجد أحدنا موضع لجبهته، متفق عليه. وقال عمر رضي الله عنه: إن الله لم يفرض علينا السجود إلا أن نشاء، رواه البخاري. ويسجد في طوافه مع قصر فصل
ويتيمم محدث بشرطه ويسجد مع قصره. طيب، يقول المصنف: ويسن سجود التلاوة للقارئ والمستمع. ذكرنا وذكرنا الأدلة على أنه مسنون وليس بواجب، وإن كان في المذهب قلنا لكم رواية أخرى تقول بالوجوب وفاقا للظاهرية ولغيرهم. وهناك مسائل يوافق الإمام أحمد رحمه الله فيها مذهب الظاهرية، لأن الإمام أحمد معروف أنه يتمسك بماذا؟ بالنصوص والآثار حتى عن الصحابة رضي الله عنهم. يقول المصنف: ويسجد في طواف مع قصر فصل حتى لا تقطع الموالاة، لأن من شرط الطواف أن يكون متواليا. قال: ويتيمم محدث بشرطه. شرط ماذا؟ ضمير يعود على ماذا؟ بشرط التيمم. نعم، بشرط جواز التيمم، وهو تعذر وجود الماء حقيقة أو حكما. ويسجد مع قصره. قصر ماذا؟ قصر الفاصل. ويتيمم محدث بشرطه، يعني بشرط جواز التيمم، وهو تعذر وجود الماء حقيقة أو حكما. ويسجد مع قصره، يعني مع قصر الفاصل. تفضل. قال رحمه الله: وإذا نسي سجدة لم يعد الآية لأجله ولا يسجد لهذا السهو. يقول: إذا نسي سجدة، يعني قرأ في الصلاة آية من سورة النحل أو النمل أو غيرها التي فيها سجدة، ولكنه لم يسجد، نسي، فيقول: لا يعيد الآية لأجل أن يسجد، ولا يسجد لهذا السهو، ما يسجد سجود السهو. لماذا؟ قالوا أنه سنة. وأيضا العلة اللي عندهم إلا قالوا أن سجود السهو كم سجدة؟ سجدتان، صح؟ ولا يكون البدل أكثر من الأصل. نعم. تفضل يا شيخ. ويكرر السجود بتكرار التلاوة كركعتي الطواف. قال في الفروع: وكذا يتوجه في تحية المسجد إن تكرر دخوله. انتهى. يقول: ويكرر السجود بتكرار التلاوة، يعني واحد يحفظ سورة النمل، فكل ما مر على الآية في سورة النمل يسجد، المرة الأولى والمرة الثانية. يعني لو كان على رأي الشناقطة يعيد مثلا 100 مرة ولا 50 مرة، يسجد كم؟ 50 مرة. يقول: كركعتي الطواف. يقول: قياسا على من طاف طوافا ثم طاف طوافا آخر، فإنه مع طوافه الأول سيصلي ركعتي الطواف، والطواف الآخر يعني لو كان مثلا الفجر والمغرب والعصر، فكل طواف يكون بركعتي طواف. قال في الفروع: وكذا يتوجه في تحية المسجد إن تكرر دخوله، يعني دخل المسجد فيصلي ركعتي تحية المسجد، ثم إذا خرج ورجع مرة أخرى يصلي، وهكذا. ومراده غير قيم المسجد. مراد من؟ الضمير يعود على من؟ ومراده صاحب الفروع، لأن العبارة جاءت من عنده. ومراده يعني مراد صاحب الفروع غير قيم المسجد، يعني الذي يعمل في المسجد، فهذا يتكرر دخوله فيكون في مشقة كلما دخل أو خرج. نعم. قال المصنف: دون السامع. هو لما قال يسن سجود التلاوة للقارئ والمستمع دون السامع الذي لم يقصد الاستماع. قال رحمه الله: دون السامع الذي لم يقصد الاستماع، لما روي أن عثمان بن عفان رضي الله عنه مر بقاص يقرأ سجدة ليسجد معه عثمان فلم يسجد، وقال: إنما السجدة على من استمع، ولأنه لا يشارك القارئ في الأجر فلم يشاركه في السجود. نعم. يقول: السامع لا يسجد لدليلين. الدليل الأول الدليل الأثري من الأثر، وهو أن عثمان بن عفان رضي الله عنه مر بقاص يقرأ سجدة ليسجد معه عثمان فلم يسجد، وقال: إنما السجدة على من استمع. وهو مأثور أيضا عن ابن مسعود وعن عمران ابن الحصين وعن سلمان وعن ابن عباس وغيره. والتعليل قال: لأنه لا يشارك القارئ في الأجر فلم يشاركه في السجود. نعم. أي نعم، لأنهم يعتبرون المستمع كالقارئ في الأجر، شاركه فيه. لا، الأولى يسجدون ما داموا يستمعون له ويتابعون، الأولى يسجدون. الأولى يسجدون. نعم. طبعا سجود التلاوة سنة،
فنحن نقول الأولى يعني أنهم يسجدون. قال رحمه الله: وإن لم يسجد القارئ وكان لا يصلح إماما للمستمع لم يسجد، لأنه صلى الله عليه وسلم أتى إلى نفر من أصحابه فقرأ رجل منهم سجدة ثم نظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إنك كنت إمامنا ولو سجدت سجدنا. رواه الشافعي في مسنده مرسلا. ولا يسجد المستمع قدام القارئ ولا عن يساره مع خلو يمينه، ولا رجل لتلاوة امرأة، ويسجد لتلاوة أمي وصبي. ذكر هنا مواضع لا يسجد فيها أو لا يسجد فيها. قال: إذا لم يسجد القارئ فلا يسجد من؟ المستمع، واستدل عليه بالحديث الذي ذكر هنا أنه صلى الله عليه وسلم أتى إلى نفر من أصحابه فقرأ رجل منهم سجدة ثم نظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إنك كنت إمامنا ولو سجدت سجدنا. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية: لا يسجد إذا كان لا يصلح إماما للمستمع، مثل لو كان محدث، لو كان القارئ محدث يقرأ عن ظهر قلب، واضح؟ يجوز له ولا ما يجوز؟ يجوز. لا قراءة عن ظهر قلب المحدث يجوز، فهو ممنوع من السجود، صح؟ لأن سجود التلاوة على المذهب صلاة اشترطها الطهارة، فيقولون الآن هو يجوز له أن يقرأ القرآن حفظا وهو ممنوع من السجود، والمستمع لا يسجد، واضح؟ الحالة الثالثة قال: لا يسجد المستمع قدام القارئ، يعني لا يسبقه بالسجود لأنه متابع له، ولا عن يساره مع خلو يمينه، لأنهم يعتبرون صلاة، وفي الإمامة يجوز أن الواحد يجي عن يسارك مع خلو اليمين، لا يجوزون هذه الصورة في الصلاة، وكذلك لا يجوزونها هنا. ولا رجل لتلاوة امرأة، لأنه لا يصح أن تكون المرأة إماما إلا في مواضع استثنائية يمكن أشرنا إليها أو ستأتي، ما أدري مرت بنا أو ستأتي في الإمامة أتوقعت. قال: ويسجد لتلاوة أمي وصبي. من هو الأمي؟ لا أيوة، المذهب الذي لا يحسن الفاتحة أو يدغم فيها ما لا يدغم أو ينقص منها حرفا، فهذا هو الأمي. وصبي مميز ولا لابد أن نقيده بأن يكون إيش؟ مميز، لأن غير المميز لا يصلح أن يكون إماما لا في فرض ولا في نفل، وهم يشترطون فيها ما يشترط لصلاة إيش؟ النافل، واضح؟ بهذا نكتفي، بهذا القدر نكتفي، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.